La troisième question. On lance à présent le mobile autoporteur pour lui donner un mouvement de rotation autour de l'axe OZ. Ainsi, on a OM de t égale à 0 كتساوي L1 fois UX V0 كتساوي L1 fois oméga fois UY. Donc غادي نحاولوا هاد المرة نلونسيو لو موبيل باش نحصلوا على un mouvement de rotation. Le mouvement étant toujours plan, mais كاين غير في le plan ما كاينش في l'espace, on pourra travailler soit en coordonnées cartésiennes soit en coordonnées polaires. لكن أنا كنفضل les coordonnées polaires بحال هاد الحالات هادو. 3-1 exprimer le moment cinétique par rapport au point O du mobile autoporteur, d'abord en fonction de R et θ point, puis en fonction des conditions initiales. Indice, les forces qui s'exercent sur le mobile, donc leur moment n'ont pas changé. نعبروا على le moment cinétique, donc LO de M يساوي par définition OM vectoriel V de M par rapport à R fois la masse يساوي déjà le moment cinétique est constant, donc غادي نحسبوه غير بالنسبة ل t égale à 0. OM t égale à 0 كتساوي L1 fois EX vectoriel M L1 fois oméga fois EY. Donc غتبقى عندنا M fois L1 au carré fois oméga fois le vecteur unitaire EZ. Donc عبرنا على le moment cinétique en fonction des conditions initiales. بالنسبة للطريقة الثانية le moment cinétique غادي نعبرو على OM en coordonnées polaires, donc R fois ER vectoriel M fois R point fois ER plus R fois θ point fois Eθ يساوي donc R carré fois M fois θ point fois ER vectoriel Eθ اللي هي EZ. Nous avons la question 3.2. Montrer qu'il y a conservation de l'énergie mécanique du mobile. Indice. Écrire le théorème de l'énergie cinétique sur un déplacement élémentaire du mobile. Donc هنايا كيعطوني واحد الطريقة، لكن أنا عندي طريقة أخرى. الطريقة الثانية هي أنني كنشوف لي فورس نون كونسيرفاتيف وتنحسب لهم لو ترافاي ديالهم. إلا كان لو ترافاي دي فورس نون كونسيرفاتيف كيساوي زيرو أولا ما عنديش دي فورس نون كونسيرفاتيف، في هاد الحالة كتكون لينيرجي ميكانيك كونستونت أولا كتكون عندي كونسيرفاسيون دو لينيرجي ميكانيك. لكن إلا بغينا نتبعو الطريقة اللي عطونا هما، يعني نكتبو le théorème de l'énergie cinétique sur un déplacement élémentaire du mobile، فنحاولو نطبقو الطريقة هادي حتى هي يعني طريقة اللي هي سهلة وعادية جدا. Donc la question 3.2. D'après le théorème de l'énergie cinétique pour un déplacement élémentaire، ما غاديش ندير دلتا او سي، غادي ندير دي او سي كتساوي la somme des travaux élémentaires des forces appliquées sur le point matériel. Donc le travail élémentaire de pi et le travail élémentaire de R plus le travail élémentaire de la force de rappel. بالنسبة للبي هادي بما انه ما عنديش فارياسيون ديال لا هوتور فلا فورس بي غتكون نول اولا لو ترافاي دو بي غيكون نول. شفنا في الدرس انه لو ترافاي ديال لا رياكسيون دو سول هو نفسه لو ترافاي ديال لا فورس دو فروتمون اسوسيي. هنا ما عنديش لي فروتمون دونك لو ترافاي دو ار اي نول. بالنسبة لو ترافاي ديال لا فورس دو رابيل هذا غادي يبقى. ومن جهة أخرى شنو كيساوي لو ترافاي ديال لا فورس دو رابيل؟ كيساوي ناقص دي او بي او بي او. دونك لو ترافاي élémentaire de F كيساوي ناقص la variation élémentaire de l'énergie potentielle élastique، لأنه F est une force conservative. نكتبو entre parenthèses F est conservative، donc elle dérive une énergie potentielle كتسمى l'énergie potentielle élastique. غادي نديو هاد دي او بي او جي على الاخرى، غادي تبقى ليا دي او سي
زائد دي او بي او كتساوي زيرو. دونك شنو كتساوي دي او سي زائد دي او بي او؟ هي دي او ام كتساوي زيرو. هادشي هذا كيعطيني بلي او ام اي كونستونت. تلاحظوا هنا بلي الانرجي بوتونسيال لو بوزونتور ما بانش عندي في لو بروبليم، لان السبب واضح، حيت بي نو ترافاي با، حيت ما كايناش فارياسيون ديال لا هوتور، وبالتالي ما عنديش انرجي بوتونسيال دو بوزونتور. هي ماشي ما عنديش انرجي بوتونسيال دو بوزونتور، راه ممكن تكون على حساب ليطا دو ريفيرونس، ولكن بما ان لا هوتور ما كتغيرش، اذا لا فارياسيون دو لينيرجي بوتونسيال دو بوزونتور هي اللي كتساوي زيرو. اما راه ممكن انه لو بوان ماتيريال تكون عنده اون انرجي بوتونسيال دو بوزونتور ولكن راها كونستونت. المهم حنايا غادي نعتبروا بلي لا طابل راه هي ليطا دو ريفيرونس دو لينيرجي بوتونسيال دو بوزونتور، وبالتالي ما غاديش ندخلوها في لو بروبليم. وهذه هي الطريقه دائما. حنا شفنا القضيه هذه فاش ما تعطيونيش ليطا دو ريفيرونس دو لينيرجي بوتونسيال فتندير لو شوا من عندي. دونك اون ا مونطري que l'énergie mécanique du point matériel se conserve. السؤال دابا سؤال 3. Rappelez l'expression de l'énergie potentielle élastique, puis donnez l'expression de l'énergie mécanique en fonction des conditions initiales et deuxièmement de R, R point, θ point, M, K et L0. بغينا دابا l'énergie potentielle élastique بجوج ديال الطرق. دونك الطريقة اللي غادي نعتمدو عليها شنو هي؟ غادي نكتبو ليكسبرسيون دو لا فورس دو رابيل. دونك اف كتساوي موان ك ار موان ال زيرو فو او ار، وبالتالي مباشرة لينيرجي بوتونسيال الاستيك كتساوي واحد على جوج فوا ك فوا ار ناقص ال زيرو او كار. الطريقة الثانية كيفاش غادي نديرو ليها؟ غادي نخدمو هاد المرة بلينيرجي ميكانيك. كنعرفو بلي او ام زائد او بي او ولا او سي زائد او بي او، او سي بلس او بي او est une constante، وبالتالي منديش نكتبو كونستون، غادي نكتبو او ام. دونك لينيرجي بوتونسيال الاستيك كتساوي او ام ناقص او سي. بالنسبة ل او سي غادي نعبر عليها، دونك نخليو او ام ناقص واحد على جوج فوا ام فوا في او كاري. شنو كتساوي في لي كوردوني بولار؟ دونك عندنا ار بوان فوا او ار بلس ار فوا تيتا بوان فوا او تيتا. هادشي هذا او كاري. ملي تنقولو في كاري راه هي نفسها لو فيكتور في كاري، وهنا هاد الكاري تنقصدو بها لو برودوي سكالير. دونك كتبقى عندنا او ام ناقص واحد على جوج فوا ام ار بوان او كاري زائد ار كاري فوا تيتا بوان او كاري. بالنسبة لتيتا بوان راه عطينا ليا في التمرين، باينة ليا بالنسبة لا فيغور 6. لاحظوا معايا هنايا دير لنا بلي هاد لونغل هذا نورمالمون حنا كنعرفو بلي هو تيتا. دونك تيتا كتساوي اوميغا تي، وبالتالي تيتا بوان شنو كتساوي؟ كتساوي اوميغا. دونك الا كنا هنا خدمنا بتيتا بوان في اي سؤال فخصنا نعوضوها باغ اوميغا. دونك كتبقى عندنا او ام ناقص واحد على جوج فوا ام ار بوان او كاري زائد ار كاري فوا اوميغا او كاري. هاد او ام مخصناش نخليوها، خاصنا نشوفو شي طريقة اللي تخلينا نحسبو لينيرجي ميكانيك. يعني غادي نحسبو هاد لينيرجي ميكانيك في اون اوتر بوزيسيون اولا في اون بوزيسيون اللي تنعرفو فيها لينيرجي سينيتيك و تنعرفو فيها لينيرجي بوتونسيال. وبالتأكيد هنا غادي نختارو ليطا انيسيال. كنعرفو بلي او ام ا تي ايكال زيرو كتساوي ال زيرو نسموها ال ان فوا او اكس، وبالنسبة لفي دو زيرو هادي كتساوي ال ان فوا اوميغا فوا او ايكغيك. اذا او ام شنو كتساوي؟ دونك نبداو بلينيرجي بوتونسيال هي ان دومي فوا ك. شنو هو لا لونغور ديال لو روسور ا تي ايكال زيرو؟ حنا كنعرفو بلي الطول ديال النابض راه هو المسافة او ام، والمسافة او ام كتساوي ال واحد ا تي ايكال زيرو. دونك غتكون عندي هنا ال ا ناقص ال زيرو او كاري بلس بالنسبة للإنرجي سينيتيك
1 demi fois m v0 au carré, يعني L1 au carré fois oméga au carré. Plus ou ناقص 1 demi fois m r point au carré, زائد r carré fois oméga au carré. Donc on a exprimé l'énergie potentielle élastique par deux méthodes. السؤال دابا 3-4. Montrer que cette énergie peut être écrite sous la forme EM كتساوي 1/2 m r point au carré plus EPI EFF de R, où EPI EFF est appelé énergie potentielle effective et fonction de R et L. Elle est le moment cinétique ou la norme du vecteur moment cinétique donné son expression. هنا كيهضروا على l'énergie mécanique خاصنا نكتبوها في هاد الشكل هذا. هنا يعطوني الطريقة غادي نحاول نعزل 1/2 فوا ام فوا ار بوان او كاري، ولا بقات لي شي حاجة فهاديك هي l'énergie potentielle effective، وهادي راه غادي نشوفوها في دروس مقبلة. دونك نحاولو نديرو هاد القضية هادي، غادي نرجعو للإكسبرسيون de l'énergie mécanique. On a EM يساوي، دونك غادي نكتبو l'énergie potentielle n demi k fois R moins L0 au carré plus l'énergie cinétique n demi fois M R point au carré زائد R carré fois oméga au carré. غادي نعزلو 1/2 fois M fois R point au carré، donc كتساوي n demi fois M fois R point au carré زائد n demi fois K fois R moins L0 au carré زائد 1/2 fois M fois R carré fois oméga carré. هادشي اللي بقى ليا هو l'énergie potentielle effective. نهضرو شوية على هاد l'énergie potentielle effective ومنين جات هاد القضية. التعريف ديال l'énergie potentielle هي l'énergie اللي كتكون عند لو بوان ماتيريال نتيجة الموضع ديالو. يعني لو بوان ماتيريال واخا يكون او روبو، يعني يكون ثابت ما كيتحركش، فراه نتيجة الموضع ديالو كتكون عنده اون انرجي بوتونسييل. مثلا الانرجي بوتونسييل دو بوزونتور طاقة الوضع الثقلية كتغير حسب البعد ديال الجسم على مركز الارض او لا على سطح الارض. متفقين؟ اذا عندها علاقة مباشرة بلا بوزيسيون. هنا الا جينا نشوفو لينيرجي سينيتيك غادي نلقاو بلي حتى هي كتعلق بلا بوزيسيون، وهاد القضيه كتبان لينا انها ما مزياناش. كيبان لينا انه خاصنا ناخدو هاد لو تيرم اللي فيه ار نحيدوه لينيرجي سينيتيك ونديوه لينيرجي بوتونسييل. يعني بالنسبه لينا واحد لينيرجي اللي عندها علاقه بلا بوزيسيون خاصنا نعطيوها لينيرجي بوتونسييل، وبالنسبه للينيرجي سينيتيك نخليو فيها فقط لا فيتاس اللي هي في هاد الحاله ار بوين. هذه هي الفكره. دونك شنو غادي نكتبو هنايا avec l'énergie potentielle effective 1 demi fois K fois R ناقص L0 au carré plus 1 demi fois M fois R carré oméga carré. لكن طلبوا مني نكتبها en fonction de R et L avec L هي la norme du moment cinétique. déjà في سؤال سابق كنا حددنا une expression أو لا deux expressions ديال le moment cinétique. قلنا انه كيساوي ار كاري فوا ام فوا تيتا بوان، قلنا بلي هاد تيتا بوان راه هي اوميغا، من جهه اخرى كيساوي ام في ال ان كاري فوا اوميغا. اذا غادي نجيو لهاد ليكسبرسيون الثانيه وغادي نحسبو لا نورم. دونك لا نورم دو مومون سينيتيك كتساوي ار كاري فوا ام فوا اوميغا. من هنا يمكن لنا نخرجو ليكسبرسيون ديال اوميغا. دونك اوميغا كتساوي ال على ار كاري فوا ام، L على R carré fois M. غادي نجيو نعوضو هنايا تبقى لي 1 demi fois K fois R moins L0 au carré plus 1 demi fois M fois R carré fois هنا عندنا L على R carré fois M. دونك R carré غادي تمشي مع R carré لا ميم شوز بالنسبة ل M. تأكدو من هاد القضية هادي. أوميغا كتساوي L على R carré fois M. هنا راه عندي اوميغا كاري، دونك نورمالمون ال كاري على ار على بويسونس 4 فوا ام كاري يساوي ان دومي فوا ك فوا ار موان ال0 او كاري بلس ان دومي فوا ام
fois L carré sur R carré. Donc هاد M غادي تمشي مع M تبقى ليا M في المقام. وبالتالي هذه هي l'expression de l'énergie potentielle effective en fonction de la norme du moment cinétique. D'abord la dernière question, tracer l'allure de la fonction énergie potentielle effective en fonction de R et en déduire pourquoi la masse ne peut pas s'éloigner du pôle d'attraction. الطريقة كيف ما شفنا في مجموعة التمارين فاش كنبغيو نحددو لاليور كناخدو بعض المعلومات لي ليميت مول لانفيني بلس لانفيني ولا في الزيرو بلس لانفيني تناخدو كذلك لا مونوطوني شي حاجة اللي هي مهمة لكن في هاد الحالة ما غاديش نعرفو نديرو لا مونوطوني لأنه هاد لا فونكسيون هادي الديريفي ديالها ميمكنش لي نعرف لو سين ديالو الإشارة ديالو ميمكنش لي نعرفها غادي نكتفي بلي ليميت غادي نحسبو الليميت في الزيرو دونك لا ليميت دو او بي دو ار كون ار طون فيغ زيرو شنو كتساوي إلا عوضنا هنايا واحد على زيرو بلوس دونك عطيني بلوس لانفيني لا ليميت دو او بي كون ار طون فيغ بلوس لانفيني شنو كتساوي حتى هي إلا عوضنا بلوس لانفيني زائد عدد لانفيني بلوس لانفيني ليميت في الزيرو بلوس لانفيني وفي البلوس لانفيني مرة أخرى بلوس لانفيني هنا خاصني نفهم أنه لا فونكسيون راها ديكروسونت ومن بعد كروسونت بالضرورة عندي هذه الحالة الوحيدة اللي ممكن تكون فيها لا ليميت في الزيرو هي بلوس لانفيني ولا ليميت في بلوس لانفيني مرة أخرى هي بلوس لانفيني نحاولو نفكرو في هاد الأمور هادو إذا دابا غادي نطراسي لا فونكسيون غير بهاد المعلومة البسيطة اللي عرفت لي هي لي ليميت دونك او بي او اف اف en fonction de r دونك غادي تكون ديكروسونت اي كروسونت بهاد الشكل هذا لينيرجي ميكانيك طراسيو لينيرجي ميكانيك حيت الهدف ديالنا نعرفو لو دومين بيرمي او بوان ماتيريال دابا نطراسي لينيرجي ميكانيك فين ما طراسيتها مثلا بهاد الشكل هذا دونك نكتب حداها لينيرجي mécanique. Donc شنو هو لو دومين بيرمي على بارتيكول هو لو دومين اللي كتكون فيه لينيرجي ميكانيك كبر من لينيرجي بوتونسييل يعني مثلا ندير هنايا R1 وهنا R2 إذا شنو غادي نكتب هنايا دونك لو دومين بيرمي au poids matériel et l'intervalle R1, R2 dans lequel l'énergie mécanique est supérieure ou égale à l'énergie potentielle effective. إذا باش نجاوبو على السؤال شنو غادي نكتبو donc le point matériel ne peut pas s'éloigner vers l'infini. واحد السؤال ما جاوبناش عليه اللي كنا ديجا في السؤال اللي كانت فيه ليكواسيون ديفيرونسييل مع لا سوليوشن ما كملناش الجواب نرجعو نقراو السؤال نشوفو شنو مكتوب et préciser